تخيل كده معايا تتولد في عالم كل اللي بيتحكم فيه المهارات، مجرد ما بتتولد بتحصل على المهاره هي اللي بتحدد مصيرك. يعني على سبيل المثال في مهارات للمحاربين والسحرة وغيرها كتير، لكن انت بتتولد بمهاره ملهاش اي تلاتة لازمه، وده اللي كان مفكره الكل، وعشان كده الكل كان بيعاملك اوسخ معامله. ولما بقى بتكون على حافه الموت بتكتشف ان المهاره اللي انت بتمتلكها ملهاش مثيل، ومن خلالها بتقدر ان انت تكتسب قوه ملك الشياطين. تخيلت معايا؟ طب يلا بينا نبدا في سرد الحكايه. ده هو اين، اللقب بتاعه هو جامع القمامه. في يوم بقى من الايام كالعاده بنشوف ان هو بيكون في احد المهمات، ومهمته بقى يا صديقي هي جمع الاجزاء المهمه من الوحوش عشان يبيعوها. وبعد ما الفريق ده بيخلص المهمه بتاعته بيقرروا بقى ان هم يرجعوا، بيقابلوا في الطريق عدد كبير جدا من جثث الوحوش. ومع الرغم ان اين بيحس ان في حاجه خطر وبيحذر قائد الفريق من الكلام ده، ولكن الطمع بيكون عمى عينيه، بيأمروا ان هو لازم يروح يجمع الاجزاء ديت عشان يقدروا ان هم يجمعوا فلوس واموال ومصاري زي الفل. وفعلا كل ما بيتقدموا بيلاقي جثث وحوش اكتر، وهنا بتكون الصدمه ان في قطيع من الذئاب بيظهر قدامهم ومش هيقدروا يعملوا معاه اي حاجه. وعشان الاثنين دول ينقذوا حياتهم بيقرروا ان هم يضحوا باين كفريسه للوحوش، وده طبعا عشان ينقذوا حياتهم. وصاحبنا بقى بيتنيه قوم لغايه ما بيوصل لطريق مصدوم وما بيكونش قدامه خيار واحد غير ان هو ينط في الهويه اللي قدامه. بس تفتكر يا صديقي هي دي هتكون النهايه؟ لا طبعا، خليك بقى معايا للنهايه عشان ليفل الحماس هيوصل بالحكايه ديت لمستوى كامل بافتقاله. وصاحبنا اثناء ما هو بيسكت بيتمنى ان هو لو يمتلك فرصه تانية يعيد بيها كل اللي حصل. وبعد لما بيوصل لنهايه الهويه بنشوف ان هو بيكون موجود في مكان غريب، ولكن احب اطمنك من البدايه ان الانمي ده مش اسكاي، بل هو بيكون انمي جباب بافتقالي. وبنرجع تاني عند صاحبنا وبيكون متبهدل وحالته تصعب على الكافر. ولما بقى بيفتح عينيه بيتفاجئ انه بيكون قدامه بنت شكلها جميل جدا، وبيفكر ان هو بيكون بيحلم، وعشان كده بيرجع ان هو ينام مره تانية. وبعد مرور شويه وقت بنشوف ان هو بيفوق من الغيبوبه اللي هو كان فيها، وهنا بتكون الصدمه بالنسبه له لان كل الجروح اللي كانت في جسمه مره واحده بتكون اختفت، وبيكون في حيره من امره ومش فاهم هو ده حصل ازاي. وبعد لما بياخد بص على المكان اللي هو بيكون متواجد فيه بيعرف ان هو مش في مكان عادي، لان الشجره اللي قدامه ما بتكونش عاديه، ولما بيستعمل عليها مهاره التقييم الخاصه بيه بيعرف انها بتكون ملقبه بشجره العالم. وعشان نفهم الحكايه فلازم نرجع شويه لورا. وقبل بقى الاف السنين عزيز الاسبرتاوي كان متواجد في العالم ده شجره عملاقه جدا، وتم تلقيبها باسم شجره العالم لانها كانت المصدر الوحيد للمانا اللي البشر بيستعملوها عشان يقدروا يستعملوا جميع انواع السحر، وبدون اي سابق انذار بتكون مره واحده اختفت. ولكن الغريبه ان المانا ظلت موجوده، والبشر كانوا قادرين ان هم يستعملوها بكل اريحيه. ومن خلال الابحاث اللي العلماء بيعملوها بيتاكدوا ان ما زالت شجره العالم موجوده، ولكن موجوده في مكان مختلف مفيش اي حد يعرف عنه اي حاجه. ومن هنا بدات الرحلات الاستكشاف عشان يعرفوا مكان الشجره الجديده، ولكن للاسف كل رحلاتهم باءت بالفشل. وبنرجع تاني اللاين وبيشكر بقى الشجره عشان هي اللي بتكون انقذت حياته. ولما بقى ياخد بص على المكان بيعرف ان هو بيكون هادي جدا وما فيهوش اي وحوش، بس المشكله الوحيده في المكان ده انه ما فيهوش اي اكل، يعني بمعنى اخر ان هو لو تناه هنا لفتره طويله فهيروح لحياه البرزخ. عشان كده بيقرر بقى انه يخرج من الدماس. مع اول خطوه بياخدها بره الغرفه دي بيبدا بقى انه يفتكر الذهب واللي عملوه فيها، ولكن بيبدا بقى ان هو يشجع نفسه وبيقرر ان هو لازم يخرج من هنا. بعد شويه ماشي زي الفل بيكون مبسوط لان مفيش اي وحوش بتكون ظهرت قدامه. مجرد لما بيقرب من المخرج اللي هيوديه على الدور اللي بعد كده بيتفاجئ ان ودانه بتكون طارت. لما بقى بيقرب منها عشان يمسكها بيتفاجئ ان صابه هي كمان بتكون اتحولت لشرايح بسطرمه. لما بقى بيستعمل مهاره التقييم على الوحش اللي هو بيكون هاجم عليه، هنا بتكون الصدمه ان هو بيكون من الرتبه اس. نفسه احياء الذئاب اللي كانت هاجمت عليها اخر مره كانت من الرتبه بي وما قدرتش اعمل معاهم اي حاجه، ما بالك بقى واحد من الرتبه اس. والخفاش ده بيهجم عليه مره ثانيه وحرفيا بيبدا ان هو يشرح في جسمه. ولما صاحبنا بيحاول انه يهرب الخفاش ده بيقرر ان هو يخلص عليه، ولكن مره واحده بيتفاجئ ان هو بيتسمر في مكانه وبيظهر من وراه دب عملاق وبيخلص على الخفاش ده بضربه واحده، وبهجمه واحده بس منه على ايم بيشوه وشه. وبعد كده بيمسكه وبيبدا بقى انه يعصر فيه بكل قوته. ووسط كل ده بدون اي مقدمات بنشوف ان في واحده بتتدخل وبتقدر انها تخلص على الدب ده بضربه واحده، بس صاحبنا ما بيلحقش ان هو يفهم اي حاجه لان بيغمى عليه. وبيمر عليه الوقت يا معلم، ولما بقى بيرجع ان هو يفتح عينيه مره ثانيه بيكون مصدوم ان هو قادر يشوف بيها طبيعي ومفيش اي حاجه فيها. ومش كده وبس، كل الجروح اللي كانت في جسمه بتكون اختفت، وبيكون رجع عند الشجره مره ثانيه، ونفس البنت اللي بيكون شافها في الحلم بتكون قدامه وبتسحر بجمالها من اول نظره. وفي وسط بقى اللحظه الرومانسيتيكيه دي بنشوف ان في واحده بتظهر من وراه وبتعرفه ان دي بتكون بنتها، وهي اللي عملت له كوبايه الشاي اللي هي بتكون ماسكاها. ومن الافضل ان انت تكون ممتن وانت بتشربها، لدرجه انها بتاخدها من بنتها وبتشربها له بالعافيه. لما بيشربها ما بيكونش عنده مانع لان فعلا بيكون طعمها لذيذ. اول لما بياخد بص على البنت ديت الام بتقول له لو دماغك راحت كده ولا كده فحب اعرفك ان انا هركبك احلى شلاحه. وثواني كده، هو ايه اللي حصل ده بالظبط؟ بص كده يا صديقي، البنت دي بيكون اسمها هيرو، وتقدر ان انت تعتبرها تجسيد لشجره العالم، وعندها قدرات فريده منها، ومنها انها تقدر تصنع علاج يقدر ان هو يشفي كل الجروح. اما بقى بالنسبه للثانيه فهي بيكون اسمها ارسولا، وبنعرف بقى انها بتكون الحارسه الشخصيه ليوري، هي بقى اللي بتكون مربيه من صغرها، وتقدر تعتبرها انها بتكون
بتكون بثابه والدتها، وكمان هي اللي بتكون انقذت اين لما كان الدب ده كان هيخلص عليه بطلب شخص من يوري. غير كده اصلا هي ما كانش مهتمه ليه وكانت معتبراه كلب وراح اصلا. واكيد عزيزي الاسبرتاوي انت لاحظت ان اين من ساعه ما فاق في حاجه غريبه بتكون موجوده في عينه، وده لان في واحده من عيونه بتكون صناعيه ومصنوعه من جوهر شجره العالم، وده طبعا عشان يقدر ان هو يشوف بعينيه الاثنين مره ثانيه، وده لان العلاج الخاص بيوري ما بيقدرش ان هو يرجع الاعضاء التالفه. ولكن طبعا شجره العالم مش بتعمل كل ده مع اي حد، لان كل اللي وصل هنا قبل اين فعلا ان شجره العالم بتكون انقذتهم لاول مره، واول ما عرفوا ان هي بتكون شجره العالم بداوا ان هم يكسروا في الغصون بتاعتها، وهو يعتبر الشخص الوحيد اللي بيكون شكرها وما خدش منها اي حاجه، وعشان كده قررت انها تنقذه للمره الثانيه. المهم بقى صديقي اورسولا بتبدا انها تتكلم معاه وبتعرفه ان هو لازم يسيب المكان ده ويمشي بما ان هو دلوقتي بيكون شخص سليم. هنا بتكون معارضه على القرار ده، وبتبدا بقى تتكلم مع والدتها وبتعرفها ان العبيط ده لو خرج من المكان ده فاكيد هيموت، ولازم ان هم يوصلوا لحل عشان العبيط ده يخرج من هنا بسلام. ومن هنا اورسولا بتقرر بقى انها تدرب اين، اللي بيخلي ابن العبيط ده في قمه الانشكاح. واورسولا بقى بتعرفه ان تدريباتها مش زي اي حد، ولازم كده تكون عزيمته جامده بفتيق قلي. بقى بالله من الناحيه ديت يا اسطى لا تقلق. وبعد كده بقى بيخرجوا وبيروح للدماس مره ثانيه، وتقول له شايف الوحش اللي هناك ده، وهو بيكون على الله حكايته ومش شايف اي حاجه. وبتبدا بقى انها تهزقه وبتقول له انت اكيد عبيط يا اسطى، ما تستعمل عينك الجديده واكيد هتشوف اللي انا عايزك تشوفه. وبعد شويه تركيز بيفهم بالفعل هي كانت قصدها ايه، وبيقدر انه يشوف كل حاجه بوضوح. وبتقول له زي الفل كده يا معلم، وبترمي بقى حجر على واحد من الخفافيش، وبيبدا بقى انه يفوق وبيتنطط حوالين في كل مكان بسرعه جنونيه. اورسولا بقى بتعرفه ان اول تدريب ليه ان هو لازم يتفادى هجماته. تعرفوا ان العين اللي هو بيمتلكها دلوقتي بتمتلك قدرات كتيره، وهيقدر ان هو يكتشفها مع الوقت، ومنها صديقي ان هو يقدر يحدد حركات الوحوش. ومع اول محاوله بنشوف ان هذا العبيط الورع ودانه بتطير، وهنا بنشوف ان اورسولا بتقرب منه وبتعمل عليه حاجز، وبتستعمل الدواء الخاص بيوري وبتقدر انها تعالجه. بتبتسم ابتسامه شيطانيه وبتقول له يا اسطى لا تقلق، مهما تتشرح كده وتتحول لشرايح بسطرمه هنقدر ان احنا نرجعك تاني صاغ سليم. يعني بكل بساطه مفيش مفر ليك من التدريبات. وبيرجع تاني للتدريبات، واخيرا بيفهم هو المفروض يعمل ايه، وبيقدر ان هو يتفادى اول هجمه، وبيكون بقى في قمه الانشكاح. بس انت بتفرع عليه يا ابن العبيط، الخفاش ده بيظهر من وراه وبيبدا بقى ان هو يشرح فيه مره تانيه. ومع الرغم من كل اللي بيحصل معاه فهو بيكون متحمس جدا ان هو يغير من نفسه. وبعد مرور اسبوع من التدريبات بيقدر فعلا ان هو يتفادى الهجمات الخاصه بالخفاش. وارسلا بتعرفه ان المهمه الجديده بتاعته ان هو لازم يهزم الخفاش ده المره دي. وبعد كده بتديله سيف خشبي بيكون مصنوع من شجره العالم، وبتهدده انه لو حصل له اي حاجه فهي هتفشخه. ولما بقى بيرجع تاني للتدريبات يا صديقي بنشوف ان هو بيكتشف لازم يعرف الوقت المناسب للهجوم. لكن طبعا الموضوع مش بالسهوله ديت، لان الخفاش برضه بيكون عنده القدره يتفادى الهجمات بتاعته. ومن هنا بيدرك ان هو لازم يستعمل مهاره جديده من خلالها يقدر ان هو يشوف حركات الخفاش ده ببطء، وبضربه واحده منه معلم بيرزعه في الارض، واخيرا بيقدر ان هو يهزمه. وده بقى اللي بيخليه معلم ان هو بيكون في قمه الانشكاح مره اخرى. ارسلا بتعرفه ان لسه بدري على ما يفرح، وان المهمه الجديده بتاعته ان هو لازم يهزم كل الخفافيش اللي موجوده في المكان. وبعد شويه مشقه بيقدر بالفعل ان هو يهزمهم كلهم. ارسلا بقى بتعرفه ان ده الطبيعي بما انك بتستعمل عين جامده بفتيق عليه. بالنسبه بقى للدرس الجديد بتاعك ان لازم تستعمل مهاره التقييم على الوحوش اللي انت بتكون هزمتها. ان مهاره التقييم بتاعته بتكون برضه تطورت يا معلم، ومن خلالها يقدر ان هو يمتص المهارات الخاصه بالوحوش. اما بالفعل بيستعملها على الخفاش بالفعل بيقدر ان هو يكتسب المهاره بتاعته، ولكن بيجي له صداع شديد جدا. ولكن ما علينا، انا صديقي بنشوف ان هو بيقدر يكتسب سرعه الخفاش الرهيبه، ولما بقى بيستعملها عضلاته بتبدا بقى انها تتمزق. طبعا ارسلا بتكون وراه وبتبدا بقى انها تعالجه، وهو كل ما يتكسر تعالجه، كل ما يتكسر تعالجه، لغايه ما جسمه بيقدر ان هو يتكيف مع المهاره ديت ويقدر ان هو يستعملها بكل سهوله. بعد التدريبات الشاقه دي بيبدا ان هو يتكلم مع ارسلا وبيقول لها على ما اظن ان انا تقريبا بكون مستعد دلوقتي عشان اهزم الدب. بتعرفوا ان هو بيكون عبيط واهبل واهوج ومتسرع، ولسه فاضل له اخر درس، رغم انها بتكونش طايقه امه، ولكن بتقرر انها تسيبه يستعمل مهاره التقييم عليه عشان يكتسب المهارات بتاعتها. وبعد ما بتمسك اين وحرفيا بتطلع عينه بيقدر اخيرا ان هو يتعلم المهارات بتاعتها، ويقدر ان هو يستعمل سحر النيران وسحر الرياح بكل اريحيه من غير ما يستعمل اي ترنينات. وده طبعا خلافا عن بقيه المغامرين، يعني يقدر يستعمل السحر اسرع منهم بمراحل. يعني تقدر تقول يا معلم ان اين دلوقتي بقى جنب بفتيق عليه. وبعد مرور الايام بتاتي اللحظه الموعوده عشان اين يروح ينتقم من الدب اشد انتقام. لما بقى بتبدا المعركه ما بينهم بنشوف ان هو بيواجه صعوبات في الاول، ولكن في النهايه صديقي بيقدر ان هو يهزمه باستعمال سحر النيران. وبعد كده بقى بيستعمل عليه مهاره التقييم، وبيقدر ان هو يكتسب المهارات بتاعته، ورسميا يا صديقي اخيرا يقدر ان هو يخرج من الدماس بكل امان. وارسل بقى بتعرفوا ان انت لسه اهوج زي ما انت، وبتعرفوا انه فاضل له اختبار اخير. وبعد شويه بيرجعوا تاني عند يوري، وارسل بتعرفوا ان في هديه من يوري ليه، اللي بيكون عباره عن الباقي من حجر نواه شجره العالم. ده بقى بيكون مصدر القوه الخاص بيوري، وعشان كده بنشوف ان ايم بيقرر انه يرفض العرض ده. ارسل بقى بتعرفوا ان ده مش بمزاجه، وغير كده وكده اصلا نواه شجره العالم مش ملكك، تقدر تقول كده ان انت مستعيرها لحد ما تموت، وفورا ان
النواه هترجع تاني لمكانها الطبيعي. بعد ما فعلا بيمتص بقيه النواه بنشوف ان يوري مره واحده بتختفي من المكان، ولما بقى بتظهر ايم بقى بيسالها هو انت كنت فين بالظبط؟ تقول له مفيش، انا كنت موجوده في النواه اللي هي موجوده في عينك. هنا بنشوف ان اورسولا بتقرر انها تديله حصه فديه، وباختصار كده صديقي اصبح اين مرتبط بشجره العالم. يوري بقى تقدر انها تتنقل ما بينهم زي ما هي بتكون حابه. هما بقى بيكونوا عاملوا الكلام دي عشان هي بتكون حابه انها تخرج وتشوف العالم الخارجي. اورسولا بقى بتعرفه ان هو دلوقتي يعتبر اول صديق ليوري، وعشان كده هما بيكونوا واثقين فيه. وبتعرفه كمان ان مش يوري بس اللي هتديله هديه، هي كمان هتديله هديه عباره كده عن ختم موجود على ايده خلاله يقدر يخزن فيه اي حاجه، وكمان بتديله سيف جامد بوفتيق عليه. بعد كده بتقرر انها تستعمله عليه، وبترشق السيف ده في عينه الثانيه، وبعد كده بتطلع له كره صغيره وبتبلعها له بالعافيه. هي عملت كده عشان هي كمان تقدر انها تتنقل معاهم بكل سهوله. لما ايم بقى بيسال يوري طب انت حابه تخرجي في العالم الخارجي، حابه تروحي لمكان معين ولا ايه الدنيا؟ يوري بقى بيكون في حيره من امرها، وبتعرفه انها عايزه تستكشف العالم وكمان عايزه تزور اخواتها. هنا بقى ايم بيكون على الله حكايته ومش فاهم اي حاجه. وهنا يا صديقي بنفهم بقى ان شجره العالم القديمه ما بتكونش اختفت ولا اي حاجه من الكلام دي، بل هي بتكون اتقسمت ل9 اجزاء ويوري تعتبر جزء منها. وايم بقى لما بيفهم الكلام دي بيتحمس جدا وبيوعد ان هو يلف معاها العالم، واكيد هيقدروا ان هم يقابلوا اخواتها. وبعد كده بيقرر انه يخرج من الدماس، ولكن بيكون تايه وعلى الله حكايته. وهنا بقى بنشوف ان اورسولا بترشده لغايه ما بتوصله لغرفه الزعيم الخاص بالدماس. تعرفوا عشان يقدر نخرج من الدماس فهو لازما يهزم الزعيم. لما يوري بقى بتحس ان هو بيكون متوتر بسبب اللي هو بيفتكر اللي حصل معاه، بتقرر بقى انها تظهر ليه وبتطمنه بتشجعه، وبنشوف ان الاثنين بيدخلوا للغرفه مع بعض. اول حاجه بقى بيشوفوها قدامهم هي نواة المتاهه، وفجاه بنشوف ان في دائره سحريه عملاقه بتظهر تحتهم، وبعد كده بقى بيخرج منها وحش حجر عملاق جدا. وايوه صديقي هو ده بيكون زعيم الزنزانه. واول ما ايم بيحس ان الوضع بيكون خطير جدا بيخلي بقى يوري انها ترجع تاني لعينيه. بيقرر انه يهجم على الزعيم ده بكل قوته، مع انه بيقدر ان هو يتفادى الهجمه الاولى، ولكن الهجمه الثانيه بتنزل عليه شبه النيزك، وبسبب بقى كده جسمه بيبدا بقى انه يتضرر. ولكن طبعا يوري بتبدا بقى انها تعالجه، وعشان يتخلص من الهجوم ده بيقرر انه يهجم عليه بالسم، وفعلا بيقدر انه يضوب له دراعه. رغم كده الزعيم بيكون لسه جابه بوفتيقه، وبيبدا بقى انه ينهال عليه بالضربات. بقى ايم بيدرك ان هو مش هيقدر يهزم الزعيم ده غير بطريقه واحده بس، وان هو يستعمل التعويذه الفائقه اللي بتستهلك كل قوته، وبالتالي ما يقدرش ان هو يستعملها غير مره واحده. ما نجحش في القضاء عليه فيعتبر نفسه ان هو بيكون ميت، ورغم كل المخاطره دي بيقرر انه يهجم عليه بكامل قوته، وفعلا صديقي بنشوف ان هو بيتدمروا وبينسفوا من على وجه الارض. هنا بقى بنشوف ان يوري بتظهر جنبه، والاثنين بيكونوا في قمه الانشكاح ان هم بيكونوا قدروا يهزموا زعيم الزنزانه. وبعد لما ايم بتنتهي من استخراج المهارات من زعيم الزنزانه بنشوف ان اورسولا بتبدا بقى تعرفوا ان هو ممكن يمتص نواه الدماس، ولما بقى بيقربوا منها بيعرفوا ان النواه دي بتكون عامله شبه نواه شجره العالم، يعني يقدر ان هو يمتصها ويزيد من قوته. ولما بقى بيمتصها صديقي بالفعل بنشوف ان عينيه مستواها بيبدا ان هو يرتفع. هنا بقى بنعرف صديقي ان كل ما ايم بيكون امتص نواه اكتر فقوته هتبدا انها تزداد اكتر واكتر. وبعد ما بيخرجوا من غرفه الزعيم بنشوف انها بتتقفل تماما، وبكده مفيش اي حد يقدر يوصل لشجره العالم. غير كده الهويه اللي ايم بيكون واقع منها اول مره عشان يوصل لشجره العالم هي كمان بتكون اتقفلت. يعني باختصار يقدروا ان هم يسيبوا الدماس ده وهم بيكونوا مطمنين. وبعد كده بقى بنسيبهم وبنروح بقى للمغامر اللي كان مع ايم في نفس الفريق. وبيني وما بينك كده عزيز الاسبرتاو انا قررت ان انا اسميه محسن، وانت تقعدش بقى تستغرب كل شويه يا صديقي. اي انمي هنلخصه واعتبره كده ان احنا يا اما في محسن يا اما مديح او الاثنين مع بعض، ايهما اقرب ليك عزيز الاسبرتاو. المهم بقى بيكون عامل فيها ان هو بيكون متاثر بموت ايم، ومفهم كل الناس ان هو بيكون ضحى بحياته عشان ينقذه هو والبت مديحه. لكن اللي ما كانش متوقعه ابدا ان ايم بيظهر في المكان وبيبدا بقى ان هو يفضحه، وبيفهم بقى كل المغامرين ان هو بيكون استعمل عليه هو ومديحه مهاره الشلل عشان يقدروا ان هم يهربوا، وبالتالي هو دلوقتي اصبح طعام للذئاب. الناس كلها بتنقلب عليه وبيكونوا عايزين ان هم يتخلصوا منه، ولكن هنا بنشوف ان ايم بيقرر ان هو يحميه. بيبدا بقى انه يفتكر ان هو بيكون الشخص الوحيد اللي قرر ان هو يضم للفريق بتاعه بعد ما الكل بيكون تخلى عنه. غير كده لو ما كانش عمل معاه الكلام الوسخ دي ما كانش في حياته هيقابل يوري ولا اورسولا، وكمان ما كانش هيكتسب القوه اللي هو بيمتلكها دلوقتي. اما بقى ايم بيخرج وبيكمل رحلته مع يوري عشان يوديها لاخواتها. هم بقى بيكونوا في الطريق بيسمعوا ان في ناس عماله تستغيث، ولما بقى بيوصلوا عندهم بيقدروا ان هم ينقذوهم من الوحوش اللي كانوا بيهجموا عليهم. بعد لما بيعالجوهم البنت ديت اول ما بتاخد بص على ايم بتبدا بقى انها تتخرفن عليه، تعتبره البطل بتاعها. وايم بقى بيبدا ان هو يتكلم مع الجدع اللي بيكون متلقح على الارض ده، وبيكون مفكر ان هو بيكون اخوها، وبيقول لها يا عم شيل اختك ديت عني، ولكن هو بيفهمه ان هو ما بيكونش اخوها ولا اي حاجه من الكلام دي. وفوق كل ده كمان هو بيكون اسمه جاسبر رئيس شركه التجار. بالنسبه بقى للبنت دي بيكون اسمها كلود، وهي بقى بتكون اميره المملكه. وبعد كده بقى بيروحوا القصر الخاص بجاسبر عشان يستريحوا شويه، وكلود بقى بتعرض على اين ان هم يتجوزوا. لكن هنا يوري بتتدخل وبتكون غيرانه جدا على اين، وبتعرفها انها بتكون زوجته ومفيش الكلام الوسخ دي.
وكلود بقى بتقول لها ايش مفيش اي مشكله، انا اعتبر ان الزوجه الثانيه لي. ومش كده وبس، لا جاسبر كمان بياخده كده للقابو اللي فيه كل الكنوز اللي بيكون جمعها طول حياته. يعرف بقى على اين ان هو يكون شريكه، لان هو بيكون عارف من اول نظره ان عينه ديت ما بتكونش طبيعيه، بل هو بيمتلك فيها جوهر شجره العالم. ولما بقى اين بيتشاور مع ارسولا بتنصحه ان هو يوافق على العرض ده، لان هو فعلا هيفيدهم بحاجات كتير. غير كل الاموال اللي معاه هو اصلا بيمتلك معلومات جامده بفتيق قلق، وهنقدر من خلالها نوصل لاخوات يوري. وبفضل بقى المعلومات دي يا صديقي بيقدر ان هم يوصلوا لدباس في احد اشجار العالم. لما اين بياخد بص على يوري بيلاقي انها بتكون قلقانه، ولكن بيطمنها وان هم اكيد هيوصلوا لاختها. لما بقى بيدخل الدماس وبيبدا بقى انه يتقدم بيوصل لطريق مسدود، لكن ارسولا بتبدا بقى تتواصل معاه وبتعرفه ان الجدار اللي قدامه ده ما بيكونش عادي، ان هو مجرد ما بيلمسه بينتقل لمكان مختلف تماما. واين بقى بيكون متفاجئ من حجم الغابه اللي موجوده، وكل ده طبعا بيكون مصنوع من خلال الوهم. فجاه في واحده بتتكلم مع يوري وبتبدا بقى انها ترحب بيها. اول لما بتسمع صوتها بتظهر في المكان وبتكون مبسوطه جدا، لان رحبت بيها ديت هي بتكون اختها الصغيره بينا. ولما بقى بتسالها عن مكانها بتعرفها ان مش بالسهوله ديت، ان هم لازم كده يعدوا بكام اختبار عشان تشوف البشر اللي معاها ده يستاهل ان هو يقابلها ولا لا، وانها بتكون محضره ليهم شويه فخاخ زي الفل، وحتى لو قدروا ان هم يتخطوها مش هيقدروا ان هم يوصلوا بسلام. باين بقى لما بياخد بص على يوري بيلاقي انها بتكون متحمسه جدا، وعشان كده بيقرر ان هو يخوض المغامره ديت. مع اول خطوات بياخدها في الغابه بينا بقى بتبدا انها تنصحه ان هو لازم يستسلم، ان هو مش هيعرف يتفادى الفخاخ اللي هي بتكون عاملاها. باين بقى بيقول لها من الحته ديت يا اسطى لا تغلق الدنيا زي الفل، وبيبدا بقى انه يتقدم وكان لسه يقع في احد الفخاخ، ولكن ارسولا بتقدر انها تنبهه عشان ما يقعش فيه. وبعد كده بقى بيقدر ان هو يتقدم اكتر واكتر وبيتفادى كل الفخاخ بكل سهوله. انا بقى بتكون مصدومه من اللي بيحصل، بتقول ثواني كده يا اسطى الكلام الوسخ دي، لكن بتقول له عموما اللي جاي ده مش في صالحك، عشان هيظهر واحد قدامك دلوقتي من الوحوش من الرتبه اس. وفعلا ده اللي بيحصل، وفي وحش نباتي بيظهر عند اين وبيبدا بقى انه يهجم عليه بغاز منوم. لكن طبعا بالنسبه له ان ده كله ملوش اي تلاته لازمه، وبيعرفها انه بيمتلك مقاومه لمعظم السموم، وبيستعمل بقى السيف بتاعه بهجمه واحده منه بيقدر ان هو يخربق الوحش ده. وده بقى اللي بيخلي بينا انها تتشل من اللي هي بتكون شايفاه. وبعد لما بيمتص المهارات من الوحش النباتي بنشوف ان في حاجه بتبدا بقى انها تهجم عليه، ومش قادر ان هو يحدد نوع الوحش ولا قادر ان هو يحدد مكان الهجوم، عشان كده بيقرر بقى ان هو يستعمل عليه سحر الجاذبيه وبيلزقه في الارض. واللي بيكون هجم عليه عباره عن وحوش نمليه من الرتبه اس. انما هو بقى بيكون عمال بيخلص على وحش ورا الثاني، بينا بقى بتكون حرفيا هتتشل، اللي ما كانش متخيله ان في شخص عنده القدره ان هو يخلص على وحوش من الرتبه اس بدون ما يبذل اي مجهود. وبنسيبهم دلوقتي وبنروح بقى لواحد بيكون معاهم في نفس الغابه، والمفاجاه ان ده بيكون محسن. نعرف بقى ان هو بيكون لوحده عشان بعد اللي حصل مفيش اصلا اي حد من المغامرين حابب ان هو يكون معاه فريق اصلا، حتى مديحه بنت الصربه دي بتكون تخلت عنه. رغم كل ده بيقرر بقى ان هو يروح المهمات لوحده عشان يزيد من قوته، وكمان يقدر ان هو يسترد مكانته وسط المغامرين. بيكون قدر انه يوصل للدماس اللي اين بيكون دخله بالصدفه، وكمان بيكون قدر يوصل للغابه، وكل ما بيتقدم فيها بيقع في اخوه. وقبل ما بيموت بنشوف ان هو بينتقل بره الغابه، بيرجع تاني زي المتخلف، وكل ما بيكون على وشك ان هو يروح لحياه البرزخ بيرجع تاني للدماس. والمره دي يا معلم لما بيرجع وبيتمشى في الغابه بيتفاجئ ان في تمساح جامد بوفتيق على بيكون قدامه. ولما بقى بيهجم على هذا التمساح بنشوف ان هو بيتصاب باصابات بليغه جدا. قبل ما التمساح ده بيخلص عليه بنشوف ان في واحد بيدخل وبيقدر ان هو يخلص على التمساح، ولسه بقى هيبدا ان هو يشكره، ولكن علامات الصدمه بتبان على وشه لان اللي انقذه هو بيكون اين. بقى علامات الشلل بتبدا بقى انها تظهر على وشه، لان ازاي جبل القمامه ده ينقذه. ورغم كل ده بنشوف ان اين بيقرر انه يعالجه بالعلاج الخاص بيوري. وبعد كده بقى بيتكلم مع بينا وبيعرف ان لازم تخرجه من الغابه. وبعد كده بقى بيتقدم لغايه ما اخيرا بيقدر انه يوصل لغرفه الزعيم. بقى بتتكلم معاه وبتقول له بص كده يا معلم، انت فعلا لو عايز توصل لي فلازم تهزم الزعيم ده باي ثمن، وانا اصلا واثقه ان انت مش هتقدر تعمل معاه اي حاجه. لما بقى بيفتح الباب وبيدخل الواد ما بيتغيرش كتير لان هو بيكون برضه في غابه، ولكن المفاجاه ان الزعيم اللي المفروض ان هو يهزمه بيكون هي الغابه نفسها. لما بقى بيطير في الجو الزعيم بقى بيظهر، واللي بيكون عباره عن سلحفاه عملاقه جدا. لسه بيتكلم مع ارسولا عشان يعرف ازاي يهزم البتاع ده، بتبدا بقى تهزقه بتقول له بقول لك ايه اهجم وخلاص. ولما بقى بيهجم عليه معلم ولا كأن اي حاجه بتكون حصلت. المره دي بنشوف ان السلحفاه العملاقه دي بتقرر انها تهجم عليه باستعمال السيف. بنشوف ان هو بيقدر يتصدى الهجمه وبيردها لها مره ثانيه. باين بقى بيكون في قمه الانشكاح لانه مفكر قدر يهزمه، لكن يا طالب مفيش اي حاجه من الكلام الوسخ دي. الهجوم اللي بيكون اترد عليه ده اصلا ما بيوصلوش وما بيسيبوش باي حاجه. مره واحده اين بيدرك الحقيقه وبيقرر ينزل قدام الزعيم ده، ولما بقى بيهجم عليه مفيش اي حاجه بتحصل له، زي ما توقع بالظبط يا معلم ان مفيش اي حاجه بتحصل له، لان الزعيم ده اصلا بيكون عباره عن وهم كبير. ولما بقى بيختفي الوهم ده بيتضح ان الزعيم ده بيكون عباره عن سلحفاه صغنونه جدا، مع الرغم من حجمها الصغنون ده برضه بيكون من الرتبه سبحانه. بعد كده بقى بيتكلم مع بينا وبيقول لها بما ان احنا قدرنا نهزم الوهم فالمفروض ان احنا نكون قدرنا ننتصر في المعركه، يعني ما رضيكيش ان احنا نقتل السلحفاه الصغنونه ديت. وبعد يعني شويه ابتزاز عاطفي نشوف ان بينا بالفعل بتعترف بهزيمتها. كده يا صديقي يوري بتقدر انها تقابل اختها بعد فراق طويل جدا. ده برضه بينا وما بينك برضه ما هي مش سهله عزيزي المشاهد، لانها
بتحس ان يورو بتكون معجبه باين، بتبدا بقى انها ترخم عليها حبتين، ثم بقى بتبدا انها تتكلم معاهم وبتعرفوا انها بتكون حابه تروح معاهم الرحله بتاعتهم. انها بصراحه بتكون زهقت من القعده في المكان ده، وعشان كده بتقرر هي كمان تدي لاين نواه الشجره الخاصه بيها. فاكرين بقى السحلفه الصغنونه صديقي، هي كمان لحد دلوقتي مستعمله سحر الوهم. بيتضح انها بتكون الحارسه الشخصيه بينا وبيكون اسمها كورمي. وارسولا اول ما بتشوفها بتكون مصدومه فشخ، لان دي برضه بتكون المعلمه بتاعتها، ومن الواضح كده ان في ذكريات ما بينهم مش لطيفه، مش حابه انها تفتكرها نهائيا. بالنسبه بقى لاين صديقي، لما بقى بيحصل على النواه بنشوف ان مستوى العين بتاعه بيوصل للمستوى الرابع. بقى بياخد بص عليهم يا معلم، بنشوف ان هو بيكون مبسوط جدا لان هو اخيرا اصبح ليه اصدقاء ومش هيرجع وحيد مره ثانيه. اول مره بنشوف ان ارسولا بتشكره على كل حاجه بيعملها ليوري. المهم صديقي، في ثاني يوم بنشوف ان اين بيكون مع جاسبر في قلب نقابه المغامرين، وده طبعا عشان يسلم كل الموارد اللي بيكون جمعها في اخر مهمه. لكن الموظفه اول ما بتعرف الرتبه المتدنيه بتاعته بتبدا بقى انها تتعامل معاه باستحقار، والمغامرين الموجودين كمان بيبداوا ان هم يسخروا منه، وبيبداوا ان هم يتهموه ان هو سرق الموارد دي كلها من جاسبر وجاي هنا يبيعها باسمه. ولكن هنا جاسبر بيبدا بقى ان هو يدافع عنه، وبيقول لهم ان الشخص اللي انتوا عمالين تتريقوا عليه ده قدر ان هو يخلص دماس بالكامل لوحده. طبعا هنا الكل بيكون مصدوم، والمعامله بتتغير ل 180 درجه. بس بقى حاله الهرج والمرج اللي بتحصل، بنشوف ان رئيسه النقابه بتوصل لعندهم، وبتبدا انها تعتذر لاين على اللي حصل، وبتعرف ان هو بيكون شخص مميز جدا، واكيد هتكون مبسوطه لو اصبح جزء من النقابه بتاعتها، وبتقرر بقى انها تسيبه دلوقتي، ولكن بتعرفوا ان هم هيتقابلوا في اقرب فرصه ممكنه. وفي نهايه اليوم بقى صديقي، بنشوف ان اين بيكون قاعد مع كيوري، وبتبدا بقى تعرفوا ان الشجره الام اللي هي بتكون الاخت الكبيره لكل الاشجار العالم هي بتكون لسه على قيد الحياه، لكن هي فقدت جزء كبير جدا من طاقتها، ومفيش اي حد عارف مكانها لغايه دلوقتي. وفي تاني يوم بقى معلم، بنشوف ان اين مقربه انه يروح لجاسبر، وبيتفاجئ ان رئيسه النقابه بتكون موجوده عنده، وبتقرر انها تديله مهمه بشكل مباشر، واللي بتكون عباره عن هزيمه التنين بيهيموس. وبقى بيكون اقوى تنين على وجه الارض، واحد اتباع ملك الشياطين. وبعد ما تم ختم ملك الشياطين، التنين ده بيكون اختفى، ومحدش عرف ليه مكان ولا عرف عنه اي حاجه خالص. لكن في الاونه الاخيره بدا بقى انه يظهر، ويبدا بقى انه يعيش في الارض فسادا، ومفيش اي حد بيكون قادر يعمل اي حاجه للتنين ده، لان تصنيفه بيكون من الدبل اس. رغم ان المهمه دي بتكون جنونيه، ولكن طبعا صاحبنا بيكون اجن منها، وبيقرر انه يقبل المهمه. وبالفعل بعد كام يوم بيتجه للمكان اللي بيكون موجود فيه التنين، واللي هي بتكون عباره عن صحراء. عارف بقى ان التنين ده ما بيكونش سهل، لان هو بيكون عنده القدره يمتص كل الهجمات السحريه. بمعنى اخر يا صديقي، الهجمات الوحيده اللي هتاثر فيه هي الهجمات الجسديه بالسيف. بالفعل بيقدر بقى انه يوصل للمكان اللي بيكون فيه، وعشان يقدر ان هو يخرجه من تحت الارض بيقدر بقى انه يستعمل التعويذه السحريه عشان يبدا بقى انه يمتصها. فعلا بعد لحظات بنشوف ان التنين بيهيموس بيظهر قدامه، وبيكون واضح عليه ان هو جامد بافتقاله. بيبدا بقى انه يتكلم مع اين، ويبدا بقى يساله هو انت جاي ليه هنا يا الورع اصلا؟ اين بيرد عليه بكل شجاعه، بيعرف ان هو جاي هنا عشان يهزمه. بقى اللي بيخلي بيهيموس ان هو يضحك، لانه من ساعه ما اتولد ما عرفش معنى الهزيمه ولا الالم اصلا. اين بقى عشان يخليه انه ياخد النزال ده بجديه، بيبدا بقى انه يستفزه وبيهين ملك الشياطين. وفعلا ده اللي بيحصل، ويبدا بقى انه ينهال عليه بالهجمات. بس على مين؟ احنا برضه معلمين. وبنشوف ان اين بيكون عنده القدره ان هو يتفادى كل الهجمات، وعشان كده بنشوف ان هذا التنين الورع بيقرر انه يهجم عليه بهجمات ارضيه. وعشان اين يقدر ان هو يتفاداها، بيبدا بقى انه يزيد سرعته بشكل جنوني. بحركه مباغته منه بيهجم على التنين، وبيقدر ان هو يطير له واحد من دراعاته. ده بقى اللي بيخلي التنين ان هو بيكون متعصب جدا، وبينزل بقى تحت الارض، وبيستنى بقى اللحظه المناسبه عشان ينقض عليه. بس تفتكر هي دي النهايه؟ لا والله، بوم بيحصل انفجار جامد بافتقاله، وبيحاول بقى التنين ده الاشلاء. ان اين بيكون استعمل التعويذه الفائقه. وعزيزي الاسبرتاوي بقى اللي بيكون مصحصح معايا هيقول لي انت من لحظات قلت ان التنين ده بيكون عنده القدره ان هو يمتص الهجمات السحريه، ومش هينفع معاه غير الهجمات الجسديه. ازاي بقى اين قدر ان هو يخلص عليه ويحوله لاشلاء بالتعويذه الفائقه؟ امال سالت بقى عزيزي الاسبرتاوي، اجاوبك انا بقى. نعم يا معلم، التنين ده فعلا بيكون بيمتص الهجمات السحريه، ولكن ده بفضل الدرع الخارجي بتاعه. يعني لو هجمت عليه من الداخل هيتاثر زيه زي اي كائن بيتاثر بالهجمات السحريه. يعني باختصار من جوه مفيش اي فرق. بعد لما اين بقى بيرجع للمملكه، بنشوف ان هو بيروح يقابل الاميره اللي بتكون مغرمه بيه، وبتكون عامله له مفاجاه ان الملك شخصيا بيدخل عليه، وبيبدا بقى ان هو يشكره ان هو بيكون انقذ بنته. بيعرفوا ان هو ما عندوش اي مانع ان هو يتجوز هذه الفتاه الورعه، وكمان يا معلم بيديله قلاده من خلالها يقدر ان هو يتمشى ويبرطع في المملكه زي ما هو بيكون حابب. وعلى الناحيه الثانيه بقى عند محسن، بنشوف ان هو بيكون متبهدل جدا، والغل والحقد بيكون ملأ قلبه باتجاه اين، وعاوز بقى ان هو يدمره باي طريقه. وهنا بقى بتظهر قدامه هذه الفتاه، تعرفوا انها تقدر تساعده في الهدف اللي هو بيكون عايز يوصل له، هتمنحه القوه اللي هو بيكون عاوزها، لانها بتكون واحده من الارواح. وبعد كده بقى بنشوف ان اين بيكون موجود في مكان مظلم، ويبدا بقى ان هو يفتكر ذكرياته القديمه، زي محسن كان بيهينه قدام الناس وكان بيعامله اوسخ معامله. وكمان بيبدا بقى ان هو يفتكر لحظه الرعب لما كان في المغاره، وازاي
الذئاب كانوا عمالين ينهشوا في لحمه، وبيبدا بقى ان هو يشوف نفسه ضعيف ومكسور. وفجاه بنشوف ان في شخص كده غريب بيظهر قدامه بيكون شكله مرعب، ولكن بنتفاجئ ان هو بيكون نسخه طبق الاصل منه. بيبدا بقى ان هو يبص له نظره مليانه سخريه وبيقول له ان ده هو كان مصيرك، لولا انك بالصدفه بتكون قابلت يوري ومنحتك القوه اللي انت بتمتلكها دلوقتي. لسه بقى اين بيحاول ان هو يرد عليه، بيتفاجئ ان هو بيقوم من النوم وبيتضح ان ده كان كابوس مرعب. لما بقى بيفتح عينيه بيلاقي ان اورسولا بتكون قاعده جنبه، وبتبدا بقى تفهمه ان هو كان غايب عن الوعي لمده 3 ايام، وده طبعا بسبب ان هو بيكون افرط في استعمال القوه السحريه بتاعته لما كان بيقاتل التنين. المهم بقى دلوقتي بتبدا تعرفوا ان يوري بتكون موجوده في الاسواق وبتشتري شويه حاجات. قبل ما بتخرج من عنده وبتطلب منه ان هو يرتاح حبتين عشان يبدا بقى انه يسترد صحته، ولكن قبل ما بتخرج بيوقفها وبيبدا بقى يحكي لها عن الكابوس اللي هو بيكون حلم بيه، ويبدا يحكي لها ان هو لو ما كانش قابل يوري بالصدفه كان هيتنيه زي ما هو جامع القمامه وما كانش فيه اي حاجه هتتغير فيه. وبنسيبه دلوقتي وبنرجع تاني عند محسن، وبنشوف ان هو بيكون واقف مع الست الغامضه ديت، واحنا قررنا نسميها مديحه. وبتبدا تعرفوا انها بيكون عندها الاستعداد انها تديله القوه اللي هو بيكون عاوزها عشان ينتقم من اين. تبدا بقى انها تكشف له سر خطير، القوه اللي بيكون اين وصل ليها بفضل حاجه اسمها عين الارواح، وبتعرفوا انها بتكون واحده منهم وعندها استعداد انها تديله القوه ديت. سبب ورا انها قررت انها تديله القوه ديت انها شافت في عينه كميه كره الاين مش طبيعيه. مجرد ما بيوافق بنشوف ان مديحه بتطلع كده عين غريبه وبتبدا انها تشحنها بقوه مرعبه. بوم، مره واحده بنشوف انها بترزعها في نص دماغه، ومن اللحظه ديت بنشوف ان محسن بيبدا بقى انه يتحول وملامحه بتبدا بقى انها تتشوه وقوته بتبدا بقى انها تزيد بشكل غير طبيعي. وكما قال الشاعر ابن امه: كم من حقود سيطرت عليه الاحقاد فصار مسخا بعد ان كان انسانا. المهم بنشوف ان محسن بيبدا بقى انه ينطلق بسرعه جنونيه وقوته بتزداد بشكل مرعب، وهو بقى بيكون في الطريق بيقابل البنت اللي كانت معاه زمان واللي اتخلت عنه. اين ظهر وفضحه في نقابه المغامرين، وبتكون واقفه مع واحد من المغامرين، وفي لمح البصر بنشوف ان هو بيكون خلص عليه. والبنت ديت لما بتسمع صوته بتتاكد ان اللي قدامها ده بيكون محسن. تقدر انها تترجاه وبتقول له: انت لو سامحتني فانا عندي استعداد اعمل لك اي حاجه تطلبها، ولكن للاسف اللي قدامها ده خلاص ما بقاش بشري، بل بيكون عباره عن مسخ مرعب وبيخلص عليها بدون اي رحمه. وفي نفس الوقت بنشوف ان يورو واختها بيكونوا في السوق، ولما بقى فجاه بيبداوا ان هم يلاحظوا الناس عماله تجري في كل مكان، بيحاولوا بقى يفهموا ايه اللي بيحصل ده بالظبط. لما بيلاقوا طفل بيكون مصاب وبنشوف ان يوري بتبدا بقى انها تعالجه، وبتعرف منه ان في شيطان بيكون ظهر في المدينه وعمال يدمر في كل حاجه. رغم الخطر ده بنشوف ان يوري بتقرر بقى انها تساعد المصابين، لكن فجاه بنشوف ان محسن بيكون ظهر وراها. قبل ما بيضربها ويسيبها باي خطر بنشوف ان اختها بتصد الهجمه بتاعتها وبتعمل حاجز سحري. لما محسن بيحاول انه يكسر الحاجز ده ما بيعرفش، ومديحه بقى بتبدا انها تتواصل معاه وبتعرفه ان بقوتك العاديه مش هتقدر ان انت تكسر الحاجز ده، وعشان تقدر ان انت تدمره فانت لازم تستعمل قوه مضاده لسحر الارواح. وبالفعل بيبدا بقى انه يستعمل القوه السحريه ديت، وبضربه واحده منه بيقدر ان هو يكسر الحاجز. بعد كده بنشوف ان هو بيبدا بقى انه يلحق بالاثنين دول لغايه ما بالفعل بيقدر ان هو يوصل لهم. لما بينا بتحاول بقى انها تصد الهجمه بتاعته بالحاجز السحري بتاعها كالمعتاد، بنشوف انها بتتصدم لان هو بيكون عنده القدره يدمره. لما بقى بتقع على الارض بيبدا بقى انه يقرب منها عشان يخلص عليها، ولكن بنشوف ان نيرو بتكون واقفه ليه بالمرصاد، لكن هو الاخر ما بيهتمش بيها وبيبدا بقى انه يمسكها وخلاص كان على وشك ان هو يخلص عليها. ولكن تفتكر بالسهوله دي يا صاحبي؟ لا والله. شوف ان ايم بيكون وصل في اخر لحظه، بعد ما بيقدر انه يحرر يوري من قبضته بيقرر بقى انه ينقل الاثنين دول لمكان امن. لما بقى بيحاول ان هو يستعمل مهاره التقييم على الوحش اللي قدامه ده، ما بيعرفش ان هو يقرا اي حاجه عنه وما بيعرفش ايه اللي قدامه ده اصلا. بالنسبه لمحسن بنشوف ان هو بيقرر ان هو ينقض على اين وما بيديلوش اي فرصه ان هو يفكر فيها، وبس على مين بنشوف ان اين بيرزعه واحده بيلزقه في الجدار. لكن للاسف الهجمه ديت ما اثرتش فيه باي حاجه وبيرجع له مره ثانيه. اما بقى اين بيحاول ان هو يتصدى الهجمات بتاعته من خلال الحواجز، الصدمه بالنسبه له ان هو بيكون الوحش اللي قدامه ده قادر يكسرها بكل سهوله، اللي بيخلي محسن ان هو يبدا يضحك وبيبدا بقى ان هو يسخر منه. بيبدا بقى ان هو يتكلم مع اين وبيقول له ان احنا الاثنين شبه بعض وقدرت ان انا احصل على عين الارواح زي ما انت حصلت عليها بالظبط. لما اين بيسمع الكلام ده بيكون مصدوم جدا وبيعرف اللي قدامه ده هو بيكون محسن. لحظه غفله بنشوف ان محسن بيرزع واحده بيلزقه في الجدار، يبدا بقى انه يهجم عليه تاني، واين بيبدا بقى انه يتفادى الضربات بتاعته، لكن محسن بيستمر في السخريه منه، يقول له ان احنا شبه بعض واكيد انت اكتسبت القوه ديت عشان تنتقم مني، تعمل فيا زي ما انا كنت بعمل فيك بالظبط زمان. الشبح اللي بيكون ظهر لاين في الحلم بيظهر له مره ثانيه، هو الاخر بيبدا بقى انه يسخر منه وبيقول ان كلام محسن فعلا صحيح، لو ما كنتش قابلت يوري كان زمانك هتفضل زي ما انت جامع القمامه، انت زي ما انت، مفيش اي حاجه اتغيرت فيك. وبسبب الضغط الرهيب اللي بيكون على اين بيبدا بقى انه يصدق كلامهم، وحرفيا كان على وشك ان هو ينهار، لكن يوري بتظهر وبتقف قدامه وبتقول لهم مفيش اي حاجه من اللي انت بتقوله ده اصلا صح. تقول له اين ان انت طول عمرك عايز ان انت تطور من نفسك. بقى بنشوف ان اورسولا هي كمان بتظهر وبتقول له اي نعم ان القوه اللي منحتك يوري قدرت انها
تساعدك، ولكن شجاعتك ورغبتك ان انت تتطور باستمرار فهي دي بتكون نابعه من جواك. هنا بقى بنشوف ان الكلام ده بيأثر جدا في اين، وبيبدا بقى انه يستعيد ثقته في نفسه مره ثانيه. اقل من لحظه بنشوف ان في كميه قوه مرعبه بتظهر من اين، وده لانه اخيرا قدر انه يفعل القوه الحقيقيه لعين الارواح. بقى بنشوف ان اورسولا بتعترف بيه رسميا ان هو دلوقتي بيكون اصبح حارس شجره العالم الحقيقي. ومع الرغم من كده بنشوف ان محسن بيقرب انه يهجم عليه تاني، بس على مين؟ ده اين ابن الجامدين بضربه واحده منه بس بيقدر انه يلحسه شوارع المدينه. وبعد كده بنشوف ان اين بيبدا بقى انه يتحرك في اتجاه محسن، وبيكون باين على وشه ملامح الحزن، وده بقى اللي بيخلي محسن ان هو بيكون مستشاط من الغضب، وبيبدا بقى انه يهجم عليه بكل قوته. ولكن الصدمه بالنسبه له ان هو ما بيكونش قادر يدمر الحواجز اللي اين بيكون قادر يعملها، لان قوته دلوقتي بتكون في مستوى مختلف تماما. لكن تفتكر ان القتال بيكون خلص لغايه هنا؟ لا والله. بنشوف ان محسن بقى بيبدا ان هو يطلب من مديحه انها تديله قوه اكبر عشان يخلص عليه، وبالفعل بنشوف انها بتبدا انها تمنحه طاقه مرعبه، وبيبدا بقى انه يهجم عليه من جديد. ولكن الامر بيكون خلاص انتهى، لان عين بيقرب انه ينهي القتال، وبضربه واحده منه من سيفه الاسطوري بيقدر انه يدمر العين الشيطانيه اللي بتكون مزروعه في دماغ محسن. ومجرد ما العين دي بتتحطم بنشوف ان هو بيرجع تاني لانسان طبيعي. ولكن الامور لسه ما خلصتش، الحراس بيوصلوا وبيقربوا انه ياخدوا محسن عشان يحاسبوه على كل الجرائم اللي بيكون ارتكبها. وفي نهايه اليوم بنشوف ان مديحه بترجع تاني للمكان اللي كان فيه المعركه، وبتاخد العين الشيطانيه وبتبدا بقى ترممها وترجعها زي ما كانت. وبنعرف انها كانت بتعمل كل ده لانها كانت حابه تجمع اكبر كم من المعلومات عن اين، ومن الواضح كده ان الست ديت وراها سر خطير جدا. وبعد كده بقى بنشوف ان مديحه بتروح لعالم الشياطين، وبتروح بقى لشخص بيكون اسمه الكونت فالكون. واول بقى ما بيشوفها بيكون مستغرب جدا لان من النادر انها تيجي لحد عنده. ومديحه بتبدا انها تعرفه انها بتكون جايبه له رساله من ملك الشياطين، والرساله دي بيطلب فيها منه ان هو يخلص على شخص معين، والشخص اللي هي بتتكلم عليه هو بيكون اين. وفالكو بقى بيكون مستغرب جدا من الطلب ده، وبيعرفه ان هو بيكون رافض الموضوع تماما. ولكن مديحه بتبدا تعرفه ان اين ده بيكون هازم التنين بهيموس، وبتقدر انها تقنعه بطريقه ما مالناش دعوه بيها. وفعلا بنشوف ان فالكو بيفتح بوابه العالم البشر وبيتحرك فورا للمكان اللي بيكون فيه اين. واول بقى ما بيوصل لهناك بنشوف ان اين بيكون طلع له، لكن ما بيكونش عايز يسمع منه ولا كلمه لان كل الموجودين دلوقتي بيكون نايمين ومش عايز دوشه. لكن فالكو بيبدا بقى ان هو يصيح، وده بقى اللي بيخلي اين ان هو يتعصب منه جدا، وبيقوم لطش بالقلم حرفيا بيلحس التراب. ولما بقى اين بيوصل لعنده بيبدا بقى ان هو يستعمل ايه مهاره التقييم، وبيعرف ان الشيطان ده ما بيكونش عادي لان هو بيكون من النبلاء. وبسبب بقى اللي حصل بنشوف ان يورو وبينا وكلهم تقريبا بيصحوا. ولما بينا بتشوف ان اين بيكون قدر يهزم الشيطان ده لوحده، وبتقول له ولا انت شكل بقيت جامد بفتيق. وبتقول له من الواضح كده ان التلميذ بدا ان هو يتفوق على استاذه، وبتكون قصدها انها بتلقح على اورسولا. بس على مين؟ بنشوف ان اورسولا بتمسك اين وبتلقحه على الارض وبتعمل له حركه جون سينا، وبتقول له مفيش الكلام الوسخ ديت، احنا لسه جامدين زي ما احنا. وفي تاني يوم بنشوف ان اين ويورو بيكونوا وصلوا للقلعه الملكيه، وبيقابلوا هناك الاميره، وبيبدا بقى ان هم يعرفوا ان هم جايين هنا عشان يخشوا المكتبه المحرمه. ولما بقى بيوصلوا هناك الاميره بقى بتقول له بص كده يا معلم، عشان تقدر انك تخش المكتبه المحرمه لازم يكون معاك اذن من الملك شخصيا، وده بالفعل بيكون موجود مع اين من خلال القلاده اللي بيكون خدها منه. وكمان لازم الامين المكتبه المسؤول عنها ان هو يسمح له ان هو يخش اصلا. ولما بقى البوابه بتتفتح بنشوف ان اين بيدخل وما بيواجهش اي مشاكل، ولكن لما يوري بيقرب انها تدخل معاه بنشوف ان في حاجز سحري بيمنعها. مش بس كده، اورسولا بتظهر كمان فجاه لانها بتكون فقدت التواصل مع اين، وده اللي كانت مخليها قلقانه عليه. لكن اين بيبدا بقى انه يطمنهم، وبيعرفوا ان هو بيكون داخل المكتبه عشان يقرا كتاب معين عن الدماس الاسطوري. لما يخلص ويحصل على المعلومات اللي هو بيكون عاوزها هيطلع منها فورا. لما بقى بيدخل اول حاجه بقى بيشوفها ان في بنت بتقع، وبيقدر بقى ان هو يلحقها قبل ما بتصطدم بالارض. البنت دي بتبدا بقى انها تشكره. ولما بقى بيبداوا هم يتكلموا مع بعض بنعرف ان البنت دي بيكون اسمها اليس، بقى بتكون المسؤوله عن المكتبه المحرمه وعارفه عنها كل حاجه تقريبا. وهنا بقى بنشوف ان اين بيبدا بقى انه يشكرها لانها سمحت له ان هو يخش المكتبه المحرمه، ولكن هي بتساله فورا هو انت جاي ليه هنا اصلا؟ بيرد عليها وبيقول لها ان هو بيكون بيدور على كتاب معين عن الدماس الاسطوري او الدماس السري، ان هو بيكون عايز يساعد شخص معين ان هو يقابل بقيه افراد عائلته. لما اليس بقى بتتاكد ان اين مش بيكذب بقرب انها تطلع له الكتاب اللي هو بيدور عليه. اول ما بيبدا يقرا في الكتاب اليس بتفاجئه وبتبدا بقى تساله عن يوري. اين بقى بيكون مستغرب جدا وبيبدا بقى يقول لها هو انت عارفاها منين اصلا؟ وبترد عليه وبتقول له ان النواه اللي في عينه الشمال هي النواه الروح الخاصه بيوري، وبتبدا كمان تعرفه انها بتكون اصلا واحده من اشجار العالم. اين بقى بيلحقش انه يفهم منها اي حاجه لانها اصلا بتكون طردته فورا من المكتبه. لما بقى بيبدا انه يتكلم مع يوري وبينا بيفهم منه ان اليس دي بتحب القراءه وكمان شخصيتها انطوائيه حبتين. مع الرغم من كل ده بنشوف ان اين بيوعد يوري ان هو يعمل كل اللي يقدر عليه، وده طبعا عشان يقدر انه يخليها تقابل اختها اليس. وفعلا بنشوف ان اين بيرجع ليها تاني، لكن المره ديت ما بتكونش لوحدها وبيكون معاها الحارسه الخاصه بيها اللي بيكون اسمها اكاهاني. بتكون شخصيتها على عكس تماما بالنسبه لاليس وبتكون ودوده جدا معاه. بقى بيطلب من اليس انها تدي الاذن ليوري وبينا ان هم يدخلوا عشان بيكونوا عاوزين ان هم يقابلوها، لكن اكاهاني بتقول له ان ده مش ممكن لان المكان اللي هم بيكونوا موجودين فيه مش موجود في القصر الملكي اصلا. هم اصلا بيكونوا موجودين دلوقتي في دماس، وكمان البوابه اللي موجوده في القصر الملكي مش البوابه الحقيقيه بل هي بتكون عباره عن بوابه انتقال آني، وبالنسبه للارواح مش مسموح ان هم يعدوا
يعدوا من خلالها، لان ده لو حصل البوابه هتختفي تماما، وبالتالي لازم ان هم يدوروا على الدماس ده عشان يقدروا ان هم يخشوا المكتبه دي بنفسهم. هنا بنشوف ان اين بيقترح على اليس انها تخرج بنفسها ليهم. كهاني بتعرفها انها ما عندهاش اي مانع، لكن المشكله بتكون في اليس نفسها، انها ما بتعرفش انها تتعامل مع العالم الخارجي، وفوق كل ده كمان ما عندهاش اي ثقه في البشر. اين بقى بيفهم مشاعرها، وعشان كده بيبدا بقى انه يحكي لها على كل حاجه بيكون مر بيها. عرفها ان اختها يوري فعلا بتكون عاوزه تشوفها، وبيوعدها ان لو قررت تخرج من المكان ده هيكون داعم ليها في كل حاجه، اي وحش هيظهر في طريقهم هيخلص عليه بدون اي تردد. لكن اليس مش بترد عليه، وعشان كده بنشوف ان اين بيوعدها ان هو هيوصل للمكان ده بنفسه عشان يخلي الاخوات يتقابلوا مره ثانيه. بعد ما بيخرج من المكان بنشوف ان كهاني بتبدا بقى تتكلم مع اليس، وبتحاول بقى انها تقنعها انها تثق في اين، تخرج بقى للعالم الخارجي، لانها بقى لها فتره طويله جدا منعزله عن العالم، وفي كل الاحوال هي هتدعمها في اي قرار هتتخذه. والكلام ده فعلا بيبدا بقى انه ياثر في اليس، وبيخليها انها تبدا تفكر في الموضوع تاني. بس لما عمالين بيتكلموا مع بعض بنشوف ان اين بيرجع ليهم مره ثانيه، وبيكون عنده شويه اسئله عشان يسالها ليهم، لكن هنا بتكون المفاجاه بالنسبه له ان اليس بتقرب منه وبتعرفه انها خلاص قررت تثق فيه، وانها مستعده دلوقتي تخرج من المكان ده عشان تروح تقابل اخواتها. فعلا من غير ما يضيعوا وقت اين بيقرر انه ياخدها ويخرجوا من الدماس، واول بقى ما يوصلوا عند البوابه الرساله الخاصه بيها بتدي لاين ان هو الخاصه باليس عشان تقدر انها تخرج من المكان ده، وكمان يكون الحارس الخاص بيها. وبيبداوا ان هم يخرجوا من الدماس، واي وحش بيطلع في طريقهم بنشوف ان اين ابن الجامدين بيقدر انه يخلص عليه بكل سهوله. اخيرا بعد رحله طويله اين بقى بيقدر انه يخرج من الدماس، وبياخد اليس للمنزل بتاعه، وبيحصل بقى اللحظه المنتظره، والاخوات بيتقابلوا مره ثانيه بعد فراق دام لعقود طويله. المهم في ثاني يوم بنشوف ان رئيسه النقابه بتوصل لعنده وبيكون معاها التاجر، بيتبلغوا ان في مهمه خطيره بتكون وصلت للنقابه، وللاسف مفيش اي حد غيره هيقدر انه ينفذها. المنطقه دي بدا يظهر فيها الشياطين في اخر فتره بشكل كبير، والناس هناك عماله تعاني من الموضوع ده. لما اين بقى بيبص على الخريطه بيلاقي ان المكان ده بيكون بعيد جدا عن المكان اللي هم هيروحوه اصلا، رغم كده بيقرر بقى انه يروح هناك عشان يساعد الناس. لما بقى يوري بتشوف نظره الحماس اللي موجوده في عينيه بتقرر بقى انها تدعمه في القرار بتاعه. بعد كده بقى بيتنقل بين المشهد لمجموعه من الناس بيتمشوا في الغابه لغايه ما بيوصلوا لعند شيطان على هيئه ثعبان بيمتلك اكتر من راس، وبنعرف بقى ان اهالي المدينه بيكونوا عاملين معاه معاهده سلام. ده طبعا بيكون مقابل ان هم يضحوا بواحده كل شهر ليه. ديت الاختيار بيكون على بنت صغيره، لكن ابوها مش بيستحمل المشهد ده، وبيقرر بقى انه يحميها. قرب على الشيطان ده ان هو يضحي بنفسه مكان بنته، ولكن الشيطان ده ما بيكونش عنده اي رحمه، وبيقرر بقى انه يخلص على كل الموجودين. بينشر حواليهم غسام، والكل بقى بيبدا ان هو يتاثر بيه ما عدا الطفله الصغيره. بعد كده بيقرر بقى انه يلتهمها، لكن تفتكر بالسهوله دي يا صاحبي؟ لا والله. احنا بنشوف ان ايم بيقدر ان هو يسجل دخول رايق بيسبب حرايق، وبيقدر انه يحمي البنت الصغيره ديت من الشيطان اللعين، ومن خلال السحر الخاص بيوري بيقدر بقى ان هو يعالج اهالي القريه من السم اللي الثعبان ده بيكون نشر حواليهم، بقى اللي بيخلي الشيطان ده بيتعصب جدا وبيحاول بقى انه يهجم عليه. لكن للاسف انت لعبت مع الشخص الغلط، لان ايم بضربه واحده منه بيحوله لشرايح. وبعد كده بيبدا بقى ان هو يتكلم مع اهالي القريه وبيطمنهم ان كل حاجه هترجع زي الاول. ولما بقى بيبدا يسالهم عن القائد بتاعهم بيلاحظ على وشهم الاحباط والحزن، وهنا بقى بيحس ان في حاجه غلط بتحصل في القريه. ورغم كده بنشوف ان ايم بيكمل طريقه وبيخش للقريه، وبيبدا بقى يسالهم عن القائد بتاعهم. الغريبه ان اي حد بيساله بيهرب منه فورا من غير ما يفهم منه اي حاجه اصلا. وبعد شويه بنشوف ان هو بيوصل لعند مزارع بيكون باين عليه الاحباط، وبيحاول بقى انه يستفسر منه عن وضع القريه واهلها. والمزارع ده اول ما بيشوف ايم بيعرف ان هو بيكون من المغامرين، واكيد مش هيقدر يعمل اي حاجه زي اللي قبله. ورغم كده بيبدا بقى انه يحكي له ان الوحوش والشياطين بداوا ان هم يظهروا فجاه، وبيبداوا ان هم يعبثوا في الارض فسادا، لدرجه ان معظم الاراضي بقت غير صالحه للزراعه، وده بدا يهدد حياتهم لان الاكل بدا ان هو يقل بشكل كبير. بقى ايم بيتاكد ان الوضع بائس لابعد الحدود، وعشان كده بيقرر انه يساعدهم بقوته السحريه. بدا انه ينشر البذور في الارض وبيخليها انها تنبت فورا. مش كده وبس، لا كمان بيقرر ان هو يرمم الجدار اللي كان بيحمي الحقل بتاعه. ده بقى انه هيتكلم مع المزارع وبيعرفه ان بكده هيقدر انه يحمي الارض بتاعته وكمان المحصول. المزارع بقى بيتاثر بالكلام ده جدا، ويبدا بقى انه يفتكر كلام القائد بتاعه لما كان بيقاتل معاهم ضد الشياطين اللي ظهرت في المدينه فجاه لحد ما فقد حياته. ده بقى انه يحكي لاين على كل حاجه بتكون حصلت من ساعه ما ظهر الشيطان اللي بيكون على هيئه الثعبان. ابن الملك السابق هو اللي بيكون ماسك الحكم بدل ابوه في الوقت الحالي، هو كمان اللي بيكون ابرم العقد مع الشيطان، وان هم يضحوا بفتاه كل شهر مقابل حمايه المدينه من خطر الشياطين. لما بقى الجدع ده بيسيبه وبيمشي بنشوف ان اين بيحس ان في حاجه غلط، ويبدا بقى انه يستعمل مهاره التقييم على المكان اللي هو بيكون فيه. بيتصدم لان بيلاقي في عدد كبير جدا من الوحوش والشياطين بيكون جايين في اتجاه القريه. اين بقى بياخد باص على اهالي القريه بيلاقي ان هم بيكونوا محبطين جدا واليأس بيكون متملك منهم. بقى بيفتكر البنت الصغيره لما انقذها وطلبت منه ان هو ينقذهم من الشياطين الملاعين دول، بيقرر انه يعمل كل اللي يقدر عليه. لما يورو بيدخلها تاني للين بيبدا بقى يطلب من الموجودين ان هم يتراجعوا لمكان امن. وبعد كده بقى ينطلق وبيطير في الجو، بيبدا بقى انه يستعمل قوته السحريه، وبيبدا بقى انه يفنكر في ديك ابوهم. لكن ده ما بيكونش كفايه للاسف، لان عددهم بيكون بعشرات الالاف. الوحوش ديت بتبدا كمان انها تهجم عليه. السالمين ضاين ابن الجامدين بيديهم واحده شمال وواحده يمين، ياخد واحده بيريح ما بيقومش تاني. لما بقى بيتاكد انه لو فضل على كده فاهالي القريه
هيتم ابادتهم بالكامل. بقى انه يستعمل مهاره توسيع المجال لحد ما بيغطي المكان اللي بيكون متواجد فيه كل الشياطين، وبضربه واحده منه بالسيف الاسطوري بيقدر ان هو يخلص عليهم. بقى كل الطاقه السحريه اللي هو بيكون استعملها بنشوف ان هو بيقع على الارض وما بيكونش قادر يتحرك، لكن هنا بنشوف ان يوري بتظهر جنبه وبتبدا بقى انها تستعمل قوتها السحريه وبتقدر انها تعالجه تماما وبيرجع تاني ساوخ سليم. وهنا بقى بنشوف ان البنت اللي بيكون انقذها بتجري عليه وبتكون مبسوطه بيه جدا. اخيرا بيكون خلصوا من تهديد الشياطين، واهل القريه بيبداوا ان هم يتلفوا حواليه وبيكونوا مبسوطين بيه جدا. لكن وسط كلامهم بنشوف ان القائد بتاعهم نيغون بيوصل لعندهم، بيبدا بقى انه يشككهم في اين وبيعرفوا ان هو بيكون واحد من الشياطين. اكيد مفيش بشر طبيعي عنده القوه اللي هو بيمتلكها، ولكن مع رغم من كل محاولاته مفيش اصلا حد بيصدقه، وبيقولوا له حتى لو كان شيطان عاوز كمان ان هو يسيطر على القريه هيكون احسن ب100 مره منك. يا صديقي بتتضح لينا الصوره ان نيغون ده من صغره في شيطان بيكون عمال يتلاعب بيه، والشيطان ده بيكون اسمه شادو، لدرجه ان هو خلاه يسمم ابوه لحد ما فقد حياته، وكان بيقنعه ان هو كان بيعالجه بنبته سامه اصلا. تبقى الصدمه اللي بتكون حصلت ليه بنشوف ان شادو بيكون قدر ان هو يسيطر على جسم نيغون بالكامل، وده اللي بيعصب اين جدا. وشادو بقى بيبدا بقى ان هو يتريق عليه وعلى تصرفاته، لانه عامل فيها البطل المغوار اللي عايز ينقذ كل الناس بدون اي تضحيه، وكمان جه وخرب الخطه بتاعته اللي كانت ماشيه عالي العال، وبكده ما سابلوش اي خيار تاني غير ان هو يتخلص منه على طريقته الخاصه. وده طبعا لو ما عندوش عضلات جامده بفتيقه، ولكن في المقابل قادر وعارف ازاي يتلاعب في البشر كويس جدا. وطالما انت عامل فيها البطل المغوار اللي مش عايز تقتل اي حد، فانت مش تعمل اي حاجه لجسم نيغون طول ما انا مسيطر عليه. وبيبدا بقى انه ينقل عليه بالضربات، ولكن اين بيكون قادر ان هو يتفاداها لحد ما يقدر ان هو يعمل عليه حاجز، ولكن شادو بيقدر ان هو يدمره بكل سهوله. وبعد كده بيبدا بقى انه يستدعي عدد كبير جدا من الشياطين وبيبداوا ان هم يهجموا على الناس، لكن قبل ما بيعملوا لهم اي حاجه بنشوف ان اين بيتدخل وبيقدر ان هو يخلص عليهم، وكمان بيقدر بقى ان هو يعمل حاجز عشان يمنع الشياطين دول ان هم يقربوا منهم. وهنا شادو بيتدخل وبيقدر ان هو يدمره، والشياطين اللي بيكون استدعاها بتدخل بقى وبتبدا انها تسعى في الارض فسادا. واين بقى بيقرر ان هو يعمل منه نسخ كتير عشان ينقذ ما يمكن انقاذه. وفي واحد بقى من الشياطين دول كان خلاص على وشك ان هو يقتل حد، ولكن قبل ما اين يتدخل بيترزع بوكس يرزعه في الارض، وشادو بيبدا بقى ان هو يستهزئ بيه لانه هو بيكون سايبه وعمال بقى بيحمي في الناس المتواجدين. واين بقى هنا بيقرر ان هو يتصدى لهجماته، ولكن بيتراجع على اخر لحظه لانه ما بيكونش حابب يأذي جسم نيغون، وبيكون واقف محتار ومش عارف يعمل ايه. وشادو بقى بيكون مستمر في اهانته وبيقول له ان انت لو قتلتني انا ونيغون فبكده هتقدر ان انت تنقذ كل الناس المتواجدين. واين بقى بيقول له مفيش الكلام ده، انا مش موجود هنا عشان اضحي بحد عشان انقذ حد تاني. وبيبدا بقى انه يصيح وبينادي على نيغون على امل ان هو يفوق ويرجع تاني لصوابه، مع الرغم ان شادو بيكون متفاجئ، ولكن بيقول له ان انت اكتر شخص مغفل شفته في حياتي، وبيرجع يهجم عليه بقوه اكبر، لدرجه ان اين بيبدا بقى انه ينزف. مع الرغم من كل ده بيبدا بقى انه يتقدم واحده واحده لغايه ما بيقدر ان هو يقربه وبيمسكه وبيرزعه بالروسيه. وبالنسبه لنيغون فبيحاول بقى انه يهرب من كل الناس لان هو بيكون حاسس بالذنب، لان هو بيكون اتسبب في اذيه ناس كتير. وبيبدا بقى انه يفتكر برده لما كان بيحمي القريه والناس كلها كانت بتحبه، وكل اللي كان عاوزه ان هو يعمل زيه ويحافظ على ابتسامه الناس. وفي نفس الوقت بنشوف ان القاريين بيتصدوا لهجمات الشياطين، وبيبداوا برده ان هم يشجعوا نيغون على امل ان هو يرجع تاني يسيطر على جسمه ويتغلب على الشيطان اللي مسيطر عليه. واين برده بيبدا بقى ان هو يشجعه وبيقول له ان انت ما ينفعش تهرب ولازم تواجه الحقيقه. واخيرا صاحبنا بترجع ثقته في نفسه وبيقرر انه يرجع من جديد. وقبل ما شادو يرجع تاني ان هجم على اين من جديد بنشوف ان هو بيتسبب في مكانه لان نيغون هو اللي بيكون منعه. وقبل ما شادو ده يعمل اي حاجه تاني بنشوف ان نيغون بيطلع الخنجر بتاعه وبيرشقه في قلبه. وقبل ما اين يتدخل عشان ينقذه بنشوف ان اورسولا بتظهر وبتمنعه. وعندي بقى نيغون بيبدا بقى انه يتكلم مع شادو بيقول حتى لو انت مفكر ان الوقت اللي احنا قضيناه مع بعض ده كان بالنسبه لك وهم، فهو بالنسبه لي كان حقيقي لان انت فعلا تعتبر صديق ليا حقيقي، حتى لو يعني كنت انت بتستغلني طول الفتره اللي فاتت. وشادو بقى بيقول له بص كده يا نجم، انت لو مفكر ان الكلام اللي انت بتقوله ده هيأثر فيا تبقى غلطان. وبيقرر بقى انه يتخلى عنه ويسيبه يموت لوحده. وبالفعل ده اللي بيحصل وبيهرب من جسمه. واثناء ما هو بيجري بيلاقي البنت الصغيره ديت في وشه، وقبل ما يعمل لها اي حاجه ويسيطر على جسمها بنشوف ان اين بيكون رايش السيف بتاعه في جسمه. وبعدها بيحاول بقى انه يعالج نيغون، لكن بيحس ان مفيش امل. لكن هنا يوري بتظهر وبتبدا بقى انها تشجعه. وعند بقى صاحبنا بيقرر بقى انه يستسلم للموت عشان مفكر بكده اهل القريه ممكن ان هم يسامحوه، لكن بفضل اين ويوري بيقدروا ان هم يعالجوه وبيرجع. ولما بقى بيرجع معلم بيكون متعصب عليهم جدا لان هو ما كانش حابب يرجع من تاني اصلا، وكان مفكر انه بكده ممكن ان هو يكفر على كل الذنوب اللي هو بيكون عملها. لكن اهالي القريه بيبداوا بقى ان هم يتكلموا معاه وبيقولوا له هل انت عبيط ولا ايه؟ اي نعم ان انت لو كنت مت كنا هنرتاح منك، بس الاهم دلوقتي ان انت لازم ترجع تاني عشان تصلح كل اغلاطك وترجع القريه ديت زي ما كانت في الاول. اين بياخد باله ان يورو بيكون تعب بسبب انها استنزفت كميه كبيره من طاقتها السحريه، وعشان كده بيقرر انه ياخدها عند الشجره ديت وترتاح شويه. وفي نفس الوقت بنشوف ان شادو بيكون لسه على قيد الحياه وبيحاول بقى انه يهرب من المكان، لكن بينا بتكون قفشاه وبتقدر انها تحبسه في حاجز سحري. اين هنا بقى بيقرب منه عشان يعرف هو عمل ليه كل ده. وشادو بقى بيبدا يعرفه ان في شخص بيكون اصدر امر ان هو لازم يموت، وبيقول له بص كده يا معلم انا على تم الاستعداد ان اديك كل المعلومات اللي انت تكون عاوزها، ولكن في المقابل ان انت لازم تطلق سراحي. واين بيقول له مفيش اي مشكله. ولسه بقى شادو هيقول على اسم الشخص اللي بيكون اصدر امر بموته بنشوف ان جسمه بيتفرتك وبيفارق الحياه. وهنا بقى اورسولا بتعرف ان شادو كان مرمي عليه لعنه عشان ما يقولش اي معلومات سريه
البريه، والشخص اللي بيكون قادر يعمل الكلام ده فهو اكيد شخص خطير جدا. المهم في نهايه اليوم بنشوف ان اين بيقرر انه يودع اهالي المدينه عشان يرجع تاني للمدينه بتاعته، بما ان كل حاجه رجعت تاني لمسارها الطبيعي. لكن بنشوف ان نيغن بيطلب منه ان هو يكون حامل للمدينه والمقاطعه بتاعتهم بالكامل، وان هو على اتم الاستعداد ان هو يتنازل عن الحكم ليه. وبعد كده بنشوف ان اين بيرجع تاني للمدينه وبيروح يقابل الملك عشان يكافئه على كل مجهوداته طول الفتره اللي فاتت. وهنا الملك بيقرر انه يكافئه ان هو يكون حاكم المقاطعه اللي نيغن كان بيحكمها، لانه دلوقتي بيكون محبوس وقرر انه يتخلى عن الحكم، ومفيش انسب منه ان هو ياخد المنصب ده. وبعد ما اين بيتشاور مع اصدقائه بيروحوا بيبدا بقى انه يتكلم مع الملك، وبيعرفوا ان هو هيقبل المنصب بكل سرور، وبكده رسميا اين اصبح واحد من النبلاء. وبعد كده اخبار هزيمه شادو على ايد اين بتنتشر بسرعه، لان هو كان واحد من شياطين النخبه. وفي قلعه ملك الشياطين بنشوف ان الاثنين دول بيكونوا عمالين ان هم يتريقوا على شادو، ولكن بوم مره واحده بنشوف ان في واحد منهم دماغه بتطير، واللي بتكون عملت كده هي بتكون ايانا، واحده من شياطين النخبه وكمان اعلى رتبه ما بينهم. وبعد كده بقى بنسيبهم ونروح بقى لكاندا اللي بتكون عماله بتراقب في اين من بدري، وكانت عارفه ان هي دي النتيجه المتوقعه من البدايه. بعد شويه بتوصل لعندها ايانا، وايكاندا بتكلفها مهمه جديده انها لازم تخلص على اين، وكمان تروح تجيب لها واحده من اشجار العالم لهنا العالم الشياطين، وبالقرب انها تدي لها مكان واحده من اشجار العالم. انا بقى بتوافق وبالقرب انها تروح عشان تخلص على اين. ورغم كده ايكاندا كانت عارفه ان اين جامد بوفتيقه وهيقدر ان هو يهزمها، لكن كل اللي هي عايزاه في الوقت الحالي انها تزيد من قوته اكتر واكتر، وشكل كده الموضوع ده وراه ان كبيره. المهم بقى ان الشله بتاعتنا بنشوف ان اليس بتدخل عليهم عشان تتكلم معاهم في موضوع مهم جدا، واين بقى بيعرف ان الموضوع ده بيخص واحده من اشجار العالم، وبيسالها لو كانت قدرت انها تحدد مكان واحده منهم، وبتقول له ان كلامك مظبوط ولكن مش صح قوي. الحقيقه ان شجره العالم هي اللي بتكون قدرت تحدد مكاننا، وكمان هي اللي عايزانا ان احنا نروح لها. وفجاه اثناء بقى بيتكلموا مع بعض بنشوف ان في واحده بتظهر في المكان وبتقول لهم مظبوط، والبنت دي بصديقي بيكون اسمها كروش، وبنعرف انها كمان واحده من اشجار العالم. ويوري اول ما بتشوفها بتجري عليها ان دي بتكون اختها الكبيره، ولكن مجرد ما بتحضنها بتكتشف ان دي عباره عن صوره ثلاثيه الابعاد. المهم بقى كروش بتبدا بقى تعرفوا انها بتكون جايه هنا عشان تطلب منهم المساعده، لان في واحده من اشجار العالم دلوقتي بتتعرض للهجوم. اين بقى فورا بيوافق وبيقرر بقى انه يروح يساعدها، وبيسالها عن مكان الشجره بتاعتها، ولكن بتعرفوا ان مش هي اللي بتتعرض للهجوم بل هي اختهم الصغيره مي. اين بقى بيقول لها افهم منك ان دلوقتي الحارسه الخاصه بمي هي اللي بتدافع عنها لوحدها، ولكن اورشولا بتقول له برضه لا، المساعده الخاصه بمي اصلا ماتت بقى لها فتره طويله في واحده من الحروب، وانها اختها الكبيره فمن الواجب عليها انها لازم تحمي اختهم الصغيره. وبنعرف يا معلم ان الاخوات الكبيره في الاشجار العالم عندهم الحريه ان هم يتحركوا براحتهم بدون اي قيود. هنا بقى يوري بتقاطع اختها وبتقول لها ثواني كده، عايزه ان انت تفهميني ان العدو اللي انت بتواجهيه دلوقتي جنبه بوفتيقه لدرجه ان انت مش قادره تهزميه بالعين الشريره الخاصه بيكي. كروش بتقول لها على العكس تماما، انا اقدر اهزمه بكل سهوله، لكن المشكله ان انا هدمر الغابه بتاعت مي وكمان الشجره بتاعتها، لانه زي ما انتم عارفين من الصعب جدا ان انا اقدر اتحكم في العين ديت، لانها بتستنزف كميه كبيره من الطاقه السحريه. بعد ما بتديهم كل التفاصيل بيقرب ان هو يتحرك، وبيقدر بالفعل ان هو يوصل للغابه اللي فيها شجره العالم. اين بعرف ان الغابه اللي هم متواجدين فيها دلوقتي غابه مسحوره، ومش اي حد يقدر انه يدخل ويطلع منها، لانها في الاساس اسمها غابه المتاهه، واي حد متهور بيقرب انه يدخلها بتتلاعب بيه لحد ما بيتوه للابد. المهم بيكملوا بقى طريقهم في الغابه، واين بقى بيلاحظ حاجه غريبه، طول ما هو ماشي مفيش ولا واحد من الوحوش بيكونوا اعترض طريقه، ومفيش كمان اي حد قرر انه يهجم عليه. وهنا بقى بتعرفوا ده عشان انت بقيت جنب بوفتيقه، والوحوش كلها قادره انها تحس بالهاله المرعبه اللي بتكون طالعه منها. المهم بقى يا معلم هم في الطريق بنشوف ان اورسولا بتنبهه ان في حاجه بتكون جايه في طريقهم. لما بقى اين بيقف بيلاقي ان في سرب من الحشرات بيكون طاير فوق، اللي بيتحكم في السرب ده واحده من الشياطين. ولما بقى بتبدا بقى تهجم على اين بيقدر ان هو يتفادى الهجمات بتاعتها وبيختفي من قدامها، ومره واحده بتتفاجئ ان هو بيكون ظهر وراها وبيكون طعنها بالسيف. لكن الشيطانه دي برضه ما كانتش سهله، لانها بتقدر انها تفلت من الهجوم ده من خلال انها بتحول جسمها لعدد كبير جدا من الحشرات. واين هنا بيقول لها سهله يا ستي، وبيبدا بقى انه يهجم على الحشرات دي بكل غباء، لدرجه ان الشيطانه بتبدا بقى انها تحس بالرعب وبتقرب انها تهرب من المكان ده نهائيا. فاثناء ما يبقى بتهرب بتفاجئ ببوابه شيطانيه، ولسه بقى بتدخل منها عشان تهرب بتلاقي انا موجوده في وشها. ولما بقى بتعرف انها ناويه تهرب بتقرب انها تخلص عليها عشان بالنسبه لها دي كائن ضعيف. وبعد كده بتوجه كلامها لاين وبتقول انها ناويه تخلص عليه، وكمان هتاخد شجره العالم اللي متواجده هنا لعالم الشياطين. لكن الكلام ده بيستفز صاحبنا جدا، وفي اقل من رمشتين بيظهر وراه وبيبدا بقى انه يستنزف قوتها السحريه. وقبل ما بتستوعب اللي بيحصل بنشوف ان اين بيبدا بقى انه ينهال عليها بالضربات، واحده يمين واحده شمال لغايه ما بيطيرها في الجو. بس تفتكر اين هيستكفى بكده؟ لا والله، مره واحده بقى بيرزعها في الارض من جديد. واين هنا بقى بتكون في قمه الانشكاح، لان ديت اول مره ليها من فتره طويله انها تحس بالالم، وبقربها ان هي اللي تهجم عليه المره دي. لكن المفاجاه ان الهجوم بتاعها اللي عمره ما اتصد بنشوف ان اين بيكون قدر ان هو يصد وكمان يوجهها ليها. ولما بقى بتحاول انها تهرب منه بتتفاجئ ان اين بيكون قادر يتحكم فيه وبيسيبها بيه مباشره، وبتحاول بقى انها تاخد كام خطوه لورا عشان تبدا بقى انها تستعيد من قوتها. لكن ده على مين؟ ده اين ابن الجامدين في اقل من لحظه بيكون مطير رقبتها. واين بقى بتكون مصدومه من اللي حصل، لان قوتها السحريه بتكون استنزفت بطريقه عجيبه. واين هنا بقى بيبدا يشرح لها ده نتيجه للمهاره اللي بيكون استعملها في اول القتال، وكل ضربه كان بيسددها ليها كانت بتاخد جزء كبير جدا من قوتها. وهنا بقى ايانا بتقرب لاول مره في حياتها انها تهرب من القتال، وبتتوعده انها
هترجع من جديد، ولكن المره دي هتنتقم منه اشد انتقام. المهم بقى بنشوف ان اين بيكمل بطاريه لحد ما بيوصل عند شجره العالم الخاصه بمي، واللي بتكون محاوطه بشرنقه عملاقه، وشيرو هي اللي بتكون عاملاها عشان تحمي اختها الصغيره. ولما بقى بيدخلوا لجوه معلم بيتفاجئوا ان هم بيدخلوا العالم بعيد عن اي حاجه، والاول مره من فتره طويله الاخوات بيبداوا ان هم يتجمعوا مع بعض من جديد. اين بقى بيروح يتعرف على اخته الصغيره وبيبداوا ان هم يلعبوا مع بعض، والبنت دي بتحبه وبيكونوا في قمه الانشكاح. وفي نهايه اليوم بقى معلم بنشوف ان اين بيقرب ان ياخد نواه الشجره الخاصه بمي وكمان كروش، وكل واحده منهم بتكون لها قدرات خاصه. على سبيل المثال القدره اللي هو بيكون اكتسبها من مي هي التلاعب بالشجر زي ما هو بيكون عاوز. طبعا الخاصه بكروش فهي العين الشريره وعندها القدره انها تلغي اي هجوم بيكون جاي في اتجاهه، لكن في المقابل بتستنزف كميه كبيره من الطاقه السحريه، وعشان كده بتنصحه انه ما يستعملش المهاره دي كتير لانها ليها اعراض جانبيه كتير. ان العين الخاصه به هي كمان اتطورت، فهو بيكون قدر يكتسب مهارتين جداد. المهاره الاولى هي تعزيز المانا والتحكم فيها، والمهاره دي هتخلي جسمه صلب جدا ويقدر ان هو يتحكم فيه ويعزز من سرعته. اما بقى بالنسبه للمهاره الثانيه فهي بتكون خاصه بالسيف بتاعه لانه بيكون اتطور بشكل كبير. بالنسبه بقى لصاحبنا اين فهو بيكون مبسوط للنتيجه اللي هو بيكون وصل لها بعد ما كان شخص ناكر ومفيش اي حد كان بيهتم لامره. هو دلوقتي قدر ان هو يساعد يوري انها تتجمع مع 4 من اخواتها، وبكده ما فاضلش غير 4 كمان. بقى بيخلصوا كل العبث ده معلم بنشوف ان هم بيرجعوا تاني للمدينه اللي اين خلاص بيكون اصبح مسؤول عليها، وبنشوف كمان ان الملك قرر ان هو يديله قلعه عشان تكون المقر الخاص بيهم. اول حاجه بقى بيقرروا ان هم يعملوها ان هم لازم يبداوا بعمليه التنظيف. لما بقى بيدخلوا المخازن بيلاقوا صناديق، ولما بيفتحوها بيلاقوا ان فيها هدوم جامده بافتقاله، وكل واحد منهم بيقرر ان هو ياخد اللي يناسبه، وبيعملوا حفله بقى معلم وبيكونوا في قمه الانشكاح. ولحد هنا صديقي نكون وصلنا لنهايه الموسم الاول من حكايه اين. ولو عجبتك الحكايه ده معلم